السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في قناتكم قناة مبليني. مبليني شركة متخصصة في الأثاث. عندنا لي شومبر أكوشي، لي دريسينغ، لي ليبو بيبي، لي صالون، وإن شاء الله بإذن الله مع الوقت المزيد من المنتوجات. السياج تاعنا المقر متواجدين بالقليعة ولاية بازا، ونوفروا خدمة النقل والتركيب ل 45 ولاية. كاين 3 ولايات ما نوصلهمش هما إليزي، طنجة، تندوف. 45 ولاية اللي بقات من أقصى الشرق إلى أقصى الغرب، معظم المناطق الصحراوية نوصلوها. رقم الهاتف تاعنا 0662 29 96 58. اليوم في قناتكم قناة مبليني راح نعرض لكم غرفة نوم محلية مصنوعة من الخشب الأحمر، فيها 6 أبواب. الاسم تاع الموديل هو الموديل غال. على غرار بعض المنتوجات تاعنا اللي فيها الابواب المزلقه، اليوم حببنا ندير لكم الابواب المفتوحه بهذا الموديل غال. السعر تاعها 14 مليون و500 بالنقل والتركيب، واصله عندكم حتى للدار. فيها الخاصيه تاع لو بوف تاع العروسه وزائد السومي كوفر، نوريه لكم ان شاء الله من خلال الفيديو. لكم الخزانه تاع لو موديل غال. المقاييس تاع الخزانه من الجانب الايمن حتى الجانب الايسر فيها 280 2 دو ديمونسيون. حاجه تميز فيها انها فيها ابواب مفتوحه ماشي ابواب منزلقه. لا كولور سي لا كولور اوريجينال تاع الحطب، سي لا كولور مارون. الجانب الخارجي تاع الخزانه عندكم البيبان تاع الطرف، سواء الباب غوش سواء الباب دروات جايين قلبي ماشي جاي سام. هنا فيهم القلبي ان شاء الله ما كيزومي لكم الكاميرا تشوفوهم ان شاء الله. البيبان تاع الوسط عندكم 4 بورت كلاص، 4 بيبان تاع الزجاج. توجور في الجانب الخارجي تاعها تميزها في الجانب العلوي فيها ان شابو جوندارم، هذا نسموه شابو جوندارم. السكوطاج تاعو راهو اون بواروج. بعد ما شرحنا لكم شرح بسيط الجانب الخارجي تاعها، نروحوا لكم داخل الخزانه لانتيريور دو لارموار تاع لو موديل غال. الجانب الايسر فيها 3 لي زيطاجير، وهذو لي زيطاجير راهم كبار باسكو لارموار فيها 2 متر 80. 1 2 3. هذا الجانب الايسر. وسط الخزانه عندكم ايطاجير بلوس ان امبلاسمون تاع الساندر. ويمين الخزانه لابارتي دروات تاعها فيها كيما لابارتي غوش فيها 3 لي زيطاجير. توجور ناكدوكم لي زيطاجير راهم لا كولور تاعهم بلون، ميم الدريه تاع الخزانه سي لا كولور بلونش باش تضوى من الداخل. وهذو لي زيطاجير راهم كبار. كي تجمعوا لكم عدد لي زيطاجير في لا شومبر كوشي خزانه موديل غال، تلقاو بلي فيها 7 لي زيطاجير بلوس ان امبلاسمون تاع السان. نروحوا لكم دوك ان زوم الجانب الخارجي تاع الخزانه. الحاجه الاولى نبداو لكم بالبيبان تاع الطرف. الحاجه اللي تميز هذو البيبان انهم جايين قلبي من الباب، ماش جايه سامبل ماشي قباله، جايه قلبي. والبيبان راهم اون بواروج. اما البيبان تاع الزجاج تلقاو فيهم، هذا نزوم انا نتبعو لكم الكاميرا نطلعوها ونهبطوها ماذا بينا تحسوا روحكم راكم معنا. مام بالنسبه لو با تاع لارموار جاي خارج يتبع البيبان قلبي، ماهوش جاي سام يجي هنا داخل ويعاود يخرج. هذا لو با تاع لارموار. مام لو تاع لارموار كيف هذا في لابارتي غوش والبارتي دروات. هنا عندكم في لو كوتي تاع الخزانه ان سكولتاج اون بوا روج، وراني حاط صبعي هنايا سي دو بوا روج ماراهوش ام دي اف. ميم لو شارم تاع لا كولور مارون، هذا هو لو شارم تاعها، سي لا كولور اوريجينال تاع البوا. توري لكم سي سكون ابل لو فيناج. هادو الامواج اللي كاين في الحطب يتسمى لو فيناج، في لا كولور مارون تبالكم طري. الباب غوش والباب دروات راهي كيف. اما البيبان تاع الوسط، الحاجه الاولى نبدا بها انهم هذا البيبان راكم تشوفوا بلي فيهم كامل الزجاج. الخلفيه تاع الزجاج هنا كاينه لوحه، ولي نخبط لكم ما كاش لو فيد، يعني الزجاجه راهي مكوليه على لوحه. نقطه اخرى بالنسبه للزجاج هذا فيه هنا لانسيزيون. هنا عندكم اشكال في البيبان تاع الوسط،
عندكم ان باتيناج على شكل ديزاين كما راكم تشوفوا، وعندكم لانسيزيون تاعو يتبع هذا الشكل، هذا الشكل يتبعوا لانسيزيون في الزجاج، سيرتو في البيبان تاع الوسط لانسيزيون راهو كبير. هادو الخصائص اللي تميز لا شامبر اكوشي موديل في الخزانه تاع الكال. حاجه واحده اخرى هي سكولتاج، نزوميوكم سكولتاج اللي جاي في الجانب العلوي تاع الخزانه، وان شاء الله في الميروار تاع لا كوافوز في لا تيت دو لي يبان احسن. فوالا لو سكولتاج اللي كيف ناكد لكم راهو اون بوا روج. نرجع لكم خزانه تاع لو موديل كال، ومرحبا بكم اون اوتر فوا في قناتكم قناه مبنيني. فضلا منكم ليس امرا اشتركونا في القناه، بارك الله فيكم. هذه الخزانه تاع لو موديل والسعر تاعها لا شومبر اكوشي كومبليت 14500 بالنقل والتركيب واصله 45 مليون. نروح لكم للسرير تاع الموديل. السرير تاع الغرفه المقاييس تاعو 1.60 على 1.90. عندكم لا تيت دو لي كابيتوني بالانتيطاش على شكل مربعات. ميم لو بوتي دوسي هذا يجي عند الرجلين كيف كابيتوني بالانتيطاش على شكل مربعات. حنا في مبنيني عندنا لو بوف هذا ولو سومي كوفر داخل مع الشومبرا، المطلة ماهيش داخل. لو سومي كوفر تاعنا تلقاوه مقسوم اون 4 بارتي. لو سومي كوفر هاد حاجة أكثر من ضرورية في وقتنا، هكذا العروسة تتمكن باش تخبي صوالحها الداخل. تلقاوه مقسوم على 4 جبهات. هنا العروسة تحط صوالحها في اللوحة هذه، ما تحطهمش في القاعة. تلقاو الاسم تاع لو سيت ويب تاعنا www.mebnini.com بلس لاباج فيسبوك تاعنا اللي ولله الحمد راكي توصل 1 مليون. هذا لو سومي كوفر فيه 2 امورتيسور ايدوليك يطلعوا يهبطوا سرير. ولا كينكاري تاع لو موديل تاع لو سومي كوفر اون بون كينكاري مخدومه بالحديد ما بين جميع قطعه وقطعه تاع حطب في زاويه 90 درجه. تلقاو اون بون كينكاري في الحديد. بعد ما شرحنا لكم السومي كوفر نروح لكم لا طابل دو نوي تاع لو موديل كال. المقاييس تاع لا طابل دو نوي فيها 50 سنتيم. الجانب العلوي تاعها عندكم زجاجه رايحه في النوار، فيها باب قلبي وان تيروار قلبي. من خلال الصور راكم تشوفوا بلي الخزانه البيبان سوا الباب كو سوا الباب دروات تاع الخزانه جايه قلبي. مام لا طابل دو نوي فيها الباب هذه جايه قلبي، ولو تيروار كيف على حسب الشكل تاع صبعي جاي كومبلي قلبي. لو تاع لا طابل دو نوي جاي خارج باش يتبع الباب. مام لو با تاعها كيف جاي قلبي. وهنا في لي كوتي تاع لا طابل دو نوي عندكم ان سكولتاج اون بوا روج. ونأكد لكم على خاصية في لا كولور مارون، سي لو فيناج، هذا سي لو شارم تاع لو بوا. لا تيت دو لي تاع الموديل ندير لكم ان زوم لا تيت دو لي. وهنا يبان لكم سكولتاج اللي جاي اون بوا روج يبان طري بيان. جو بريفير نبدا بالسكولتاج هذا باسكو فريمون بزاف شباب لا فينيسيون تاعو مليحه وحاجه كاريمون اون بوا روج ماهيش ماده اخرى. بالنسبه للكابيتوناج اللي قلت لكم اونتيطاش جي ا كارو فوالا في لا كولور بيج. ميم لي كوتي تاع السرير كيما الخزانه كيما لا طابل دو نوي ميم السرير عندكم هنا سكولتاج اون بوا روج. انا بدنا لكم زاويه النظره من الطرف باش تبان طريق. نرجع لكم السرير اون غران بلون. السرير تاع لو موديل جي ال المقاييس تاعو 1.60 بار 1.90. القطعه الاخيره من لا شومبر اكوشي هي لا كوافوز. لا كوافوز تاع لو موديل جي ال المقاييس تاعها 1.40 m. سي اون كوافوز جيونت. المقاييس تاعنا 1.40 m. الجانب السفلي تاعها فيها بزاف لي زيطاجيل وبزاف لي تيروار. دايور فيها 6 لي تيروار. عندكم تيروار دروا والتيروار دوش جايين قلبي. لو ميليو تاعها عندكم 4 لي تيروار. وهذو البيبان عندكم 2 زيطاجير من الداخل. لي تيروار تاع الوسط تلقاو فيهم نفس الشكل اللي كاين في الخزانه تلقاوه في لي تيروار تاع الوسط.
ميم لي مونطون تاع لا كوافوز فيهم ان سكولتاج اون بوا روج كيما لا تيت دو لي كيما الخزانه كيما لا طاب دو نوي اي بيان سور لا كوافوز. جيب العلوي تاعها عندكم هنا زجاجه رايحه في النوار، والميروار تاع لا كوافوز اونكادرومون كامل اون بوا روج. ميم هنا فيه المدريه 51، هنا عندكم لا 38 نسيت تعرف القضايا تاع البوا روج، هنا المدريه هنا لا 38 لو ميم سكولتاج اللي كاين في الخزانه في لا تيت دو لي كاين كيف كيف في لا كوافوز. لا فيش تكنيك تاع لو موديل، اسم الموديل سي لو موديل غال، السعر تاعها 14500 بالنقل والتركيب ل 45 ولايه زائد سير كوفري والبوف. لو لي اللي دو طاب دو نوي المقاييس تاعهم 2.77، الخزانه فيها 2 متر 80، لا طاب دو نوي فيها 53 سنتيم، لا كوفيس فيها 1 متر 40. السيت تاعنا www.meublini.com، صفحتنا في الفيسبوك، قناتنا قناة مبليني اللي فضلا منكم يساء ما اشتركوا فيها، ولا باش انستغرام تاعنا مبليني. فوالا خوتنا في قناتكم قناة مبليني، الفيديو تاع اليوم كان مخصص لا شومبر كوشي موديل غال. طريقة التعامل معنا جد سهلة، تجيكم لا شومبر كوشي هذه ولا نابورت موديل بارمي لي موديل تاعنا، اتصلوا بنا عبر الهاتف 0662 29 96 58، تمدوا لنا الاسم واللقب دو نيميرو تليفون. 48 ساعة قبل ما نجوا عندكم من الدار نعيطوا لكم في التليفون، نفيكسيو لو رونديفو الوقت اكزاكت، اون فوا نوصلوا عندكم ان شاء الله بخير وعلى خير، نديرو لكم المونتاج، تلقاو لا شومبر كوشي تاعكم كيما شفتوها في قناتكم قناة مبليني، تصور كيما شفتوهم في لاباج فيسبوك تاعنا، تخلصونا. بارك الله فيكم وربي يجازيكم. اون اوتر فوا فضلا منكم ليس امرا اشتركونا في القناة، موعدنا فيديو اخر، احتراماتنا والسلام عليكم ورحمة الله.